السلام عليكم، معكم رمزي. حبيت برك نقول لكم قرب الماتش تاع المولودية الياسما وماناش حابين يكونوا كاين عفايس يعني في الماتش ومع les supporters وكذا، malgré هما خاوة. وشفنا كيما في ال demi-finale صرات تبهديل كبير، les supporters تاع المولودية يضربوا ما بيناتهم، وين والله غير عيب، عيب كبير هذا. على جال بالون، على جال بالون جلدة الضرب تقتل خوك، ها قتلتو، انت تروح للحبس هو يروح الجبانة، والسيد ما دارلك والو، ما درنا عليك ما حوس عليك. وين رايحين بهاد العقلية تاع الدراري هادي؟ هادي les Anglais ما داروهاش، والله غير عيب كبير. كيما هذا شوف جيبو العيب رايح للصطاد رافد l'écran d'arrêt من ناحية الريكو تاعو، كان هذا بنادم، هذا بنادم بالك تنحيلو الموس كيف ما يلاقيهاش على وجهو، والله غير كف بزقة ما يلاقيهاش. وهذاك اللي موراهي رافد écran d'arrêt، ها هادو عباد نتوما عندكم ماهمش عباد. حبيت ما فهمتش انايا يروح للصطاد باش برك يدار، ماشي يروح يجوب بالون. يا خوتي فهمونا برك، حبيت نفهم حاجة انا، علاه يتبعوا بارسا والريال ويتبعوا مانيش عارف علاه يتعلموا منهم. يشوفوا les supporters، شوف les supporters تاع بارسا والريال كاش نهار طاحت حجرة داخل الصطاد، حجرة ما طاحتش. وحنايا شعب حابس كاع حاجة اللي ما يستاهلهاش. كاين ناس ولاد فاميليا يحبوا يروحوا يتفرجوا ماتش ما يقدروش، كاين يحب يروح يتفرج مع باباه ما يقدرش، عم بالهم تطلع للصطاد برك باش تضارب تقتل ولا اش. بركاونا بالجياحة هذا، هادي لا كنت ديرو فيها يا خويا. حبيت تبين روحك وروح، باليش انايا روح دير كاش حفصة ولا خلي ولاد الفاميليا يروحو للصطاد. كاين يحب يروح يديفولي نحي على خاطرو، يحب يديفولي ماشي يروح يقتل، يديفولي يا خويا رفد على معيط توا، ماشي طيح، ماشي ما قلناش تطيح. خاش انا عندي هذاك لي يروح للصطاد باش يطيح اليمات ال gardien، عندي ماش راجل، ماشي راجل. السيد واش دارلك؟ طيح له بيماه نتاعي، واش دارلك؟ ما دارلك والو. ولا كنت نتايا راك مع الغاشي هذاك وهو راه وحدو لتحت، حشمو شوية. ولا واحد ما يقدرش يتفرج الماتش في دارهم à l'aise، يكون يتفرج حتى يسمعهم يطيحوا باليمات. انا ندور وجهي، تكون تتفرج مع باباك ما تقدرش، هذا بالون. كيما شفنا البارح تاني les tickets، تيكيات تروح تشري ticket بالك واحد يضربك بموس على جال ticket، ها ومن بعد في la fin هاك ضربتني بموس، ضربتني بموس على جال ticket وعلى جال la chaîne. انت تطفر فيك تروح للحبس وانا على جال 30 mille، وعلى جال من؟ على جال les joueurs رايحين يدو دراهمهم، يدي دراهمو هو يخمم فيك، يخممش فيك، يخمم على جيبو، جيبو هو الصح، ما انت ما على بالوش كامل بيك. والله غير اسمك ما يعرفوش. واش حبيت نقول لكم؟ ربي يهدينا ويهديكم، وان شاء الله نهار الاربعاء نشوفو ماتش باب، ان شاء الله ما يكون غير الخير، واللي يربح مبروك عليه. ورانا كاع les Algérois كامل، des Algériens وكامل des Algérois وكامل كاع ولاد بلاد وحده. هذا واش نقول لكم، يعطيكم الصحة وبقاو على خير.